كنت في ديال الغربة، كنت حاصل في فرنسا، ريحت 5 شهور تما حاصل. كما تعرفوا الكورونا والازمة قاعدتك على العالم قاعدتك. جيت للجزائر، c'était prévu باش نروح على يومين نعاود نولي. حطيت السيارة في المطار، جيت لقيت الوضعية تاعها هاي اللي قالوا لازم تخلص 24 مليون باش تخرجها. وراكم تشوفوا خاوتي، هاي هذا واش راح نقول لك. انا ناشد الوزير الاول، وزير النقل، يشوف لنا هذه الوضعية هاي. ديك السيارة باش نخرجها 24 مليون، وحنا قعدنا تما 5 شهور. كنت في ديال الغربة، كنت حاصل في فرنسا، ريحت 5 شهور تما حاصل. كما تعرفوا الكورونا والازمة قاعدتك على العالم قاعدتك. جيت للجزائر، c'était prévu باش نروح على يومين نعاود نولي. حطيت السيارة في المطار، جيت لقيت الوضعية تاعها هاي اللي قالوا لازم تخلص 24 مليون باش تخرجها. وراكم تشوفوا خاوتي، هاي هذا واش راح نقول لك. انا ناشد الوزير الاول، وزير النقل، يشوف لنا هذه الوضعية هاي. ديك السيارة باش نخرجها 24 مليون، وحنا قعدنا تما 5 شهور.